لقد ظهر الحق وزهق الباطل. خوتي خواتاتي، كلشي سمعتوه كلشي شفتوه ما بين سميرة وبات ولادها، ولكن اليوم راه سميرة صدمتهم صدمة العمر، صدمت لي العريس الغفلة. حطات كلشي بالدليل، حطات كلشي كما تنقولوا بالدليل، يعني ما كاينه حتى شي حاجة كذوب. السلام عليكم متابعينا الكرام، نتمنى من الله عز وجل تكونوا في احسن الاحوال واحسن الظروف. وغادي نقول لكم ما تنسونيش من لايك واشتراك وتعليق فضلا وليس امرا. خوتي خواتاتي، كلشي شاف هادشي هذا وكلشي سمع هادشي اللي داير ما بين سميرة والطليق ديالها. كلشي خرج كيهاجم سميرة. انا بغيت غير نعرف علاش خرجوا الناس كيهاجموا سميرة. سميرة دائما ما فهمتش والله العظيم، هادشي اللي بغيت نفهم. دائما سميرة كيهاجموها، علاش؟ الله اعلم. عكس السيد الاخر، الناس ما عرفت شنو، ما لقاوش، ما عرفت فين يحطوه. لا هذاك هو اللي عنده الحق، لا هادي لا هادي، لا السيد مسكين كان مريض، لا هادي. راه اللي مريض ما كيسمحش في ولادو، راه الفقير ما كيسمحش في ولادو، راه الغني ما كيسمحش في ولادو. يعني واش حتى لهاد السيد هذا اللي اجي نشد ضد مع الطليقه ديالي، علاش؟ على قبل الاولاد. الا نقولوا حنا هاد الطريقة هذه ما مزياناش وما عجباتكش وهذا، صافي طلقتيها كما تنقولوا، طلقتيها لا توريها ضربها، طلقتيها. ولكن ما ذنب هذوك الوليدات؟ اشنو الذنب ديالهم؟ اشنو الذنب ديال هذوك الوليدات؟ هذوك الوليدات اللي مازالين صغار، مازال ما قادينش يعولوا على راسهم، ما قادينش يخدموا على راسهم، يعني مازال مساكن ما عارفين حتى شي حاجة. وماشي غير واحد ولا جوج، ربحات الوليدات تبارك الله. يعني ماشي سهلة، ماشي سهلة على انها تربي ربعه الوليدات وتقري ربعه الوليدات، تكسي ربعه الوليدات، تخرج ربعه الوليدات، تصفر ربعه الوليدات. هادشي هذا كامل ما كتشوفوهش، ولا كتشوفوا نتوما غير نتوما دائما غير مع ديك الجهة اللي خاصها تبين لكم دوك الدميعات ويطيحوا الدموع ويبكي وهذا، باش يلا حنا نخرجوا. خاصكم تكونوا كتمشيو مع الحق، اما خاص الناس تبقى كما تنقولوا هذيك دموع التماسيح ما خاصهاش تبقى تغلبكم. راه ما خصناش نشوفوا حنا دائما غير هذاك الجانب ديال لا مسكين خرج كيبكي، لا مريض، لا قلينا فيه الاكتئاب. راه اللي فيه الاكتئاب راه كيداوى، اللي فيه الاكتئاب ماشي اللي فيه الاكتئاب راه خارج كيبني وكي يشوف هالزليج وهالرخام وهالخطوبه وهذا هذاك الشيء، هذاك الساعة ما فيهش الاكتئاب. كيجي حتى الاولاد ديالو باش يصرف على وليداتو كيولي فيه الاكتئاب. ولكن هذاك الشيء كامل سبحان الله. ملي اش نقول لكم، والله ما كنبغيش ندخل في شي حوايج اللي حتى هذا الشيء هذا كيضرني. لا علاش؟ كتشوف بنادم ملي كيطلق صافي الراجل كيطلق كيبغي يطلق معاه حتى دوك الوليدات، صافي طلق المراة يطلق حتى الولاد، ما كيبقاش يعرفهم صافي. حتى كيجي واحد النهار ملي كيكبروا كيعولوا على راسهم، عاد كيجي هو كيبغي يعرفهم، عاد كيبدا يقول ولادي. وانت دابا كتحاسب علاش؟ وزيادة على هذه كاينين الناس اللي خارجين وكيقول لك لا حنا معاه، لا ما يعطيهاش ديك 40,000 ريال ديال الكرا. واش هذيك 40,000 ريال ديال الكرا؟ واش اخوتي هذاك 40,000 ريال ديال الكرا كيعطيها لمراتو الطليقه ديالو؟ واش هذيك 40,000 ريال كيعطيها لسميره لله في سبيل الله؟ هذيك 40,000 ريال ما تقولش تقولوا راه كيعطيها لسميره، راه كيعطيها لولادو، راه كيخلصها لولادو. لان هذيك 2000 درهم اللي كيعطيها كل ما عطاهاش راه شنو يبقاو ولادو في الزنقة؟ فين غيجلسوا هاد الوليدات؟ وهذيك الساعة ما عندهم، ما خلى ليهم لا دار، ما عطاهم دار فين يعيشوا فيها. السيدة حتى هي ما عندهاش الدار، يعني فين يمشيو؟ ولا صافي هي اللي خاصها تقطع من لحمها، وهي اللي خاصها ما عرفت شنو دير، وخاصها توفر لهم الدراسة، توفر لهم اللباس، توفر الاكل، توفر الكرا. انتم دائما سبحان الله العظيم. وسمعت شي ناس اللي كيقولوا لا صراحة راه ما خصوش يبقى يعطيها، صافي خصو يحبس عليها هادشي كامل، وخاصو يمشي يدير محامي ويقول له راه سميرة بنات الدار، صافي خصني نحبس عليها هذيك، نحبس عليها صافي، حبس وقف عليها هذيك 2000 درهم. واش ما حشمتيش؟ واش ما حشمتيش؟ واش ما حشمتيش؟ واش كتبغيو ما فهمتش انا. واش نتوما واش بنادم، واش ربي عطاكم عقل ولا ما عطاش، ولا ما عطاكمش العقل؟ واش كاين شي واحد، واش كاين شي واحد كينوض كيخرج كيبدا يقول هاد الهضرة؟ الا كنت يا خويا انت ضد سميرة وحشومه عليك، ما خصكش تبقى تقول بحال هاد الهضره. لا، خصنا حنا نوصلوا للطليق ونقولوا له صافي وقف على سميرة هذيك 2000 درهم. وما حشمتيش، ما حشمتيش، ما حشمتيش، زعما انت عاد بالك راك كتجري في الخير. خويا سير راجع راسك، راجع نفسك شويه، راجع نفسك شويه. راه ماشي غير اللي دار قناة ينوض يبدا كيمشي غير مع الجهة الرابحه. خاص الانسان الا بغى يهضر يهضر بالحق، ماشي يهضر يمشي غير مع الجهة اللي طالعه عندها المشاهدات، ويمشي مع الجهة اللي مطلعه القناة ديالها، ويمشي مع الجهة اللي كتكون. هادشي علاش؟ على قبل باش يعملوا لك ال partage ويعملوا لك. لا، عول على راسك وسير مع كما تنقولوا وسير مع الحق. اما باش تمشي غير مع هذاك الشيء راه حاله ساهل، راه يقدر يحط لك فيديو اليوم، يبارطاجي لك فيديو، الغد ليه ما يعرفك، صافي ما يعرفكش. ايوا وهذيك الساعة عول على راسك. وحتى الناس اللي كيتفرجوا راه حتى هما عارفين شنو كاين، راه ماشي اجي لا نقولوا له لا، راه القانون راه عارف شنو كاين، راه القضاء عارف. كل ما القضاء عرف بان السيد عنده الفلوس راه ما غيخرجش له هذيك النفقة كاملة. لا، كيخلص 5000 درهم، على هذيك 5000 درهم غادي تكفي وليدات، 4 ديال الوليدات في المدرسة في privé. على هذيك 5000 درهم راه حنا عارفين دابا راه غير اللبسه وحده الا بغيتي تشريها راه خصك تخسر 1500 درهم. ايوا 1500 درهم على 4 ديال الوليدات غادي تكفيها؟ واش غادي تكفيها في ال transport؟ واش غادي تكفيها في الماكلة؟ واش غادي تكفيها في الى مرض؟ غير يعني غير واحد الى مرض وديتيه لعند الطبيب راك على الاقل تخسر واحد 700 درهم ولا 800 درهم، غادي تكفيها؟ وما فهمتش انا هاد العقلية ديال بنادم، والله العظيم الا ما فهمتش كيفاش كيديروا لهاد الحساب. وماشي الحساب، هما هاد النوع هادو اللي كيهضروا. انا سمعت واحد خونا الصباح كيهضر كيقول لك لا راه كيعطيها 5000 درهم وخصو يوقف على 2000 درهم. وسير اخويا سير، كنت تحشم واتقي الله، اتقي الله في راسك، واتقي الله في راسك في هذوك الوليدات، ما تقطعش عليهم رزقهم. وبركة من ما عرفتش غادي، لا حول ولا قوة الا بالله. والله العظيم ان هادشي هذا كيضر في الخاطر. تحية للقضاء ديالنا والله العظيم، حيت كون اخوتي القضاء عرف السيد كما خرج وكيقول واحد الحاجة وكيبكي وكيقول لك انا الا شفتوني دخلت للحبس عرفوني ما عنديش. واش اللي ما عندوش كيبني الفيلا؟ واش اللي ما عندوش كيمشي ما عرفت شنو كالت كي يخسر في الفلوس في الخطوبة وشحال ديال الفلوس؟ راه حنا شفنا الفيديو ديال الخطوبة وشفنا بزاف ديال الحوايج. واول حاجة شتي الناس الا كانوا كيتفرجوا فيكم متابعينك، راه والله العظيم ما متابعينكش انت، راه غير على قبل هذوك الوالدين ديالك، غير على قبل والديك. وكتقول سميرة لا ما خصهاش تصور وغادي يدعيها وخصو، وهو ما شفتوش، هو نهار 3 سنين ما شافش وليداتو، 3 سنين ما شافش ولادو ما شافش ولادو. ونهار مشى دا ولادو عنده سيمانه، جلس الكاميرا ما حيدهاش عليهم، شفنا اي حاجة دارها معاهم الا وكيصور. كيف ما قالت سميرة، واش هذيك 3 سنين قدرات، هذيك السيمانة قدرات تعوض لك هذيك 3 سنين اللي ما شفتيش وليداتك تحرمتي منهم؟ واش قدرتي تعطيهم كما تنقولوا، قدرتي تجلس معاهم، قدروا هذوك الوليدات يشبعوا منك؟ وانت كنتي اصلا هذاك الوقت كنتي عاطيه غير المونتاج. احنا شفنا فيديو تابع فيديو، فيديو تابع فيديو، فيديو تابع فيديو. هذيك اللحظة اللي جلسوا معاه الولاد، هذيك اللحظة فين رجع عاوتاني طلع القناة. يعني على من طلع القناة؟ طلعهم على هذوك الوليدات اللي كيقول سميرة لا ما خصهاش تصور. سميرة حتى هي راه عارفه، سميرة راه قارية القانون، قارية الصحافة، قارية يعني عارفه شنو كاين، قارية وعارفه حتى هي اشنو مالها وما عليها. يعني ماشي غير يجي واحد ويجلس يخربق. وزيدون هذاك داكشي الا صورات ولادها غتخسروا عليهم، ماشي غتمشي تخسروا على خطيبها ولا على خطيبتها. راكم عارفين بلا ما نهضر. انت راه مشيتي طلعتي فيديوهات على الولاد ومن بعد مشيتي عملتي خطوبه. هادشي هو اللي خلى سميرة تهضر. سميرة عارفه شنو كاين، سميرة ما بغاتش ولادها يبقاو يتاجروا بهم الناس، وفي اخر تمشي وحده هي اللي غادي تعيش برزق ولادها. يعني هذه راه حتى شي مرا ما غادي تقبل. ما غادي تقبل بحال هادشي هذا. كتقول سميرة اصلا ما مسوقه لك لا للزواج ديالك ولا الخطوبة ديالك ولا سميرة اصلا كون بغات كون بقات معاك، لان شفنا سميرة هي اللي خرجت. وقال لك واحد الحاجة، قال لك ال compte ديالو عنده فيه 200 درهم، عنده 200 درهم، ولا حول ولا قوة الا بالله. قال لك من افواههم ندينهم. هو كيهضر كيقول كيجاوب وكيشوف، ما فهمتش انا واش كيضحك علينا حنا ولا كيضحك على القضاء ولا شنو هذا الشيء. كاين هاد اللعب اللي كيتلعب على 4 ديال الوليدات وكتخرج تقول لنا حنا انا كنبغي وليداتي، كنحماق عليهم. اللي كيبغي ولادو راه ما كيديرش هادشي، اللي كيبغي ولادو كيتنازل على بزاف ديال الحوايج، اللي كيبغي ولادو راه ما كيبينش لولادو انه كيتحاسب على ولادو على 100 درهم ولا على 200 درهم، وهو تبارك الله عنده الخير، يعني ما شاء الله الخير. دابا المشكلة هذاك الخير، يعني ما فهمش الانسان عنده الخير وربي عطية الخير وما كيخليهش يبان عليه، وديما بنادم كيبكي ويشكي. راه الانسان قد ما كيبقى كيبكي ويشكي وهذيك النعمة كيخبيها، راه كيتزادوا غير فقر في فقر. الانسان ملي كتكون عنده النعمة راه خصها تبان عليه، وخصو اول حاجة دوك الناس المقربين ليه ما خصوش يحرمهم، بحال وليداتك راه ما خصكش تحرمهم. اما سميرة راه حنا شفناها شدات صفرات وليداتها في الطيارة، خرجاتهم دوراتهم، ما خلات فين داتهم، مشات للعمرة، يعني بزاف ديال الحوايج كما تنقولوا. لكان الخير عندها بان عليها، شرات الارض بناتها، بنات الدار، مشات لفرنسا، تسارات مع راسها. ايوا شنو هذا هو اللي تنقولوا، يعني الحمد لله. هي غير مسكينه غير بوحدها وكتكافح على راسها، كتخدم في اليوتيوب وفي الحنة وداك الشيء، وهي ربي كيزيدها خير في خير، وما حارماش وليداتها، ما حارماش والديها. هنا كتبان، يعني هنا كيبان كل شيء. هنا كما تنقولوا حنا هنا اختصرنا، عكس شي ناس اخرين اللي كنشوفوهم ما فهمتش. انت اول حاجة بعدا الانسان اللي كتكون عنده شخصية وكيكون ما كيخليش خواتاتو وخوتو يتحكموا فيه وهما اللي يسيروه، لا كيسير نفسه بنفسه وكيعرف هادي خاصها دار هادي ما خاصهاش دار، ماشي كيجلس لا واحد كيقول كلمة خصو يسمع هاد الكلمة، هادي يقول هادي تقول هادي، راه صراحة الله. وسميره راه جاوباتك، يعني جاوبات قالت لك انا مزوجه بك، يعني هذوك الوليدات ولدتهم معاك انت، يعني بلا ما تبقى تدخل عباد الله. وهنا غادي يكون سالا خوتي الفيديو، السلام عليكم.